أنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين، سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين. يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين. يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أيها الحافظ قد جاء الهدى يسعى إليك، فاقتبس من نوره واشدد به دوما يديك. أيها الحافظ قد جاء الهدى يسعى إليك، فاقتبس من نوره واشدد به دوما يديك.